ليه ساكتة هبة؟ غريب انك حكيت خالي بحر بالموضوع، يعني قبل ما تقلي لإلي. لا لا، انا ما حكيت بشكل مباشر يعني، بس هيك حسيت انه المشاعر اللي عندي نفسها عندك، فكرمال هيك. بس شو هي هي المشاعر؟ اني بحبك. شو في هبة؟ قولي لي. بكير شوي على هي الكلمة. أنا ما قصدي هلأ يعني، أكيد بس تخلص قصة بحر.